هو عبد الرحمن بن عوف بن عبد عوف بن عبد بن الحارث بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي. قتل أبوه عوف بالغميصاء، قتله بنو جديمة. ويجتمع نسب عبد الرحمن بن عوف مع نسب النبي في كلاب بن مرة، وينسب إلى زهرة بن كلاب، وبنو زهرة هم أخوال النبي صلى الله عليه وسلم. أمه الشفاء بنت عوف بن عبد بن الحارث بن زهرة بن كلاب بن مرة بن كعب. وأمها سلمى بنت عامر بن بياضة بن سبيع بن جعثمة بن سعد بن مليح. أسلمت وبايعت وكانت من المهاجرات. كان لعبد الرحمن إخوة: عبد الله بن عوف، والأسود بن عوف، عاتكة بنت عوف. ولد عبد الرحمن بن عوف في مكة بعد عام الفيل، وهو أصغر سنا من النبي ب10 سنين، وكان اسمه يوم مولده عبد عمر، وقيل عبد الكعبة، وظل اسمه كذلك في الجاهلية. فلما أسلم سماه النبي صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن، وكان يكنى أبا محمد. وكان عبد الرحمن بن عوف كما تقول زوجته سهلة بنت عاصم: أبيض أعين، أهدب الأشفار، أقنى، طويل النابين الأعليين، ربما أدمى نابه شافته، له جمة أسفل من أذنيه، أعنق، ضخم الكتفين. ويقول الواقدي: كان عبد الرحمن رجلا طوالا حسن الوجه، رقيق البشرة، فيه جنأ أبيض، مشربا حمرة، لا يغير شيبه. ويقول ابن إسحاق: كان ساقط الثنيتين، أهتم، أعسر، أعرج، كان أصيب يوم أحد، وجرح 20 جراحة، بعضها في رجله فعرج. ويروى أن عبد الرحمن كان يحرم الخمر في الجاهلية. أسلم عبد الرحمن بن عوف قديما، حيث يعد أحد 8 الذين سبقوا بالإسلام، وأحد 5 الذين أسلموا على يد أبي بكر الصديق. فبعدما أسلم أبو بكر الصديق أخذ يدعو للإسلام، وكان ممن أسلم على يديه عبد الرحمن بن عوف. قال ابن إسحاق: فأسلم على يديه، يعني أبي بكر، فيما بلغني، الزبير بن العوام، وعثمان بن عفان، وطلحة بن عبيد الله، وسعد، وعبد الرحمن بن عوف. فانطلقوا حتى أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعهم أبو بكر، وعرض عليهم الإسلام، وقرأ عليهم القرآن، وأنبأهم بحق الإسلام وبما وعدهم الله من الكرامة، فآمنوا وأصبحوا مقرين بحق الإسلام. فكان هؤلاء النفر 8 الذين سبقوا إلى الإسلام، فصلوا وصدقوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وآمنوا بما جاء من عند الله. ومما يروى أن من أسباب إسلامه مقابلته لعسكلان بن عواكن الحميري، الذي كان يبشر ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول: سافرت إلى اليمن قبل المبعث بسنة، ونزلت على عسكلان بن عواكن الحميري، وكان شيخا كبيرا قد أنسئ له في العمر، حتى عاد كالفرخ. وكنت إذا قدمت نزلت عليه، فلا يزال يسألني عن مكة وأحوالها، وهل ظهر فيها من خالف دينهم أم لا، حتى قدمت القدمة التي بعث النبي صلى الله عليه وسلم وأنا غائب فيها. ونزلت عليه فقعد وقد شد عصابة على عينيه، فقال لي: انتسب يا أخا قريش. وقلت: أنا عبد الرحمن بن عوف بن عبد عوف بن عبد بن الحارث بن زهرة. قال: حسبك، ألا أبشرك ببشارة وهي خير لك من التجارة؟ قلت: بلى. قال: أتيتك بالمعجبة وأبشرك بالمرغبة. إن الله قد بعث في الشهر الأول من قومك نبيا ارتضاه صفيا، وأنزل عليه كتابا وفيا، ينهى عن الأصنام ويدعو إلى الإسلام، يأمر بالحق ويفعله، وينهى عن الباطل ويبطله، وهو من بني هاشم، وإن قومك لأخواله. يا عبد الرحمن، وازره وصدقه. فقدمت فلقيت أبا بكر
وكان لي خليطا، فأخبرته الخبر فقال: هذا محمد بن عبد الله قد بعثه الله إلى خلقه رسولا، فأته. فأتيته وهو في بيت خديجة فأخبرته، فقال: أما إن أخا حمير من خواص المؤمنين، ورب مؤمن بي ولم يرني، ومصدق بي وما شهدني، أولئك إخواني حقا. وكان المسلمون الأوائل يجتمعون مع النبي في دار الأرقم بن أبي الأرقم، وبقوا فيها شهرا حتى بلغوا ما يقارب 40 رجلا وامرأة، فنزل الوحي يكلف الرسول صلى الله عليه وسلم بإعلان الدعوة والجهر بها. ثم هاجر عبد الرحمن الهجرة الأولى إلى الحبشة، إذ لما اشتد إيذاء قريش للمسلمين دعاهم النبي للخروج إلى أرض الحبشة، مادحا ملكها أصحمة النجاشي بأنه ملك لا يظلم عنده أحد. فهاجر عبد الرحمن مع مجموعة من المسلمين في رجب من العام 5 بعد البعثة، وكانوا 11 رجل و4 نسوة. فخرجوا من مكة حتى وصلوا إلى ساحل بحر القلزم، ثم أمروا عليهم عثمان بن مضعون، ووجدوا سفينتين، فركبوا مقابل نصف دينار لكل منهم. وعلمت قريش فأسرعت في تعقبهم إلى الساحل، ولكنهم كانوا قد أبحروا، ولكن لم يلبثوا في الحبشة طويلا حيث عادوا إلى مكة بعد أن وصلتهم إشاعة أن أهل مكة أسلموا. فعاد عبد الرحمن إلى مكة، ولم يذكره المؤرخون في من هاجر مرة أخرى إلى الحبشة. ثم هاجر عبد الرحمن مع المسلمين إلى المدينة المنورة، ونزل في رجال من المهاجرين على سعد بن ربيع الأنصاري، وكان فقيرا لا شيء له. ولما قدم النبي صلى الله عليه وسلم إلى المدينة آخى بين المهاجرين والأنصار، فآخى بين عبد الرحمن بن عوف وسعد بن الربيع، وعرض عليه سعد أن يناصفه أهله وماله، فقال: إني أكثر الأنصار مالا، فأقسم مالي نصفين، ولي امرأتان، فانظر أعجبهما إليك فسمها لي أطلقها، فإذا انقضت عدتها فتزوجها. فقال عبد الرحمن: بارك الله لك في أهلك ومالك، دلني على السوق. دلوه على سوق بني قينقاع، فربح شيئا من أقط وسم، وتزوج امرأة من الأنصار. وجاء بعد أيام وعليه أثر صفرة، فسأل النبي عن أحباره، فقال: يا رسول الله، تزوجت امرأة من الأنصار. قال: فما سقت فيها؟ فقال: وزن نواة من ذهب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لم لو بشاة. فكان عبد الرحمن يقول: فلقد رأيتني ولو رفعت حجرا رجوت أن أصيب تحته ذهبا أو فضة.